أجهزة سامسونج M10 و M20 الM10 والM20 هل جهازين وش الفروقات بينهم وأيهم الأنسب لك؟ خلونا نتعرف على الأجهزة خلال هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. وسامسونج خلال هذه السنة أطلقت فئة اقتصادية جديدة اسمها الجالكسي M، كانت موجهة لدول محددة، والحين بدأت توصلنا بعض الموديلات من هذه السلسلة، سلسلة الM. خلونا نبدأ بالM20. التصميم الجالكسي M20 يجي بواجهة خلفية بلاستيكية منحنية الأطراف. في الزاوية اليسرى نلاحظ وجود الكاميرا الخلفية، وفي المنتصف نلاحظ وجود مستشعر البصمة. من الأمام يجي بواجهة زجاجية، والشاشة بتصميم قطرة الماء أو الدمعة. سماكة الجوال 8.8 ملي، والوزن 186 جرام. الشاشة حجمها 6.3 إنش من نوع TFT، مسماها الانفينيتي في ديسبلاي. دقة الشاشة فول HD بلس، أبعادها 19.5/9، وتمتلك 409 بكسل في الإنش، وبرضه تمثل قرابة 83.6% من الواجهة الأمامية. الكاميرا الخلفية الأولى بدقة 13 ميجا بكسل، فتحة العدسة 1.9، والثانية عريضة بدقة 5 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.2. الكاميرات تمتلك LED فلاش وتدعم التصوير باستخدام HDR، والكاميرا الأمامية عريضة بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.2. والجوال هذا عنده أنماط تصوير كثيرة، فالجوال يدعم التصوير بزاوية 77 درجة، ويدعم التقريب الرقمي إلى 4 مرات، وبرضه يدعم نمط التركيز المباشر اللي هو البورتريه، يعزل لك الخلفية. مع التجربة أداؤه مقبول، ويدعم نمط الجمال أو التجميل بالأصح، ويدعم نمط الاحترافي في التصوير. على فكرة يدعم التصوير بنمط الملصقات، وبالأصح ملصقات الواقع المعزز، يعني تحط حركات وأشكال وجيه وأشياء زي كذا. المعالج حقه هو سامسونج إكسينوس 7904، 8 أنوية، دقة تصنيعية اللي هي 14 نانومتر، والمعالج الرسومي مالي G71 MP2. وفي تجربة الأداء من خلال تطبيق الجيك بنش 4 عطى في النواة الواحدة 1314، وفي الأنوية المتعددة 4087. جربنا عليه لعبة ببجي، وأول ما اشتغلت راحت على الإعدادات المتوسطة تلقائيا، والأداء كان جيد نوعا ما، وساعات ما كانت بالسلاسة المطلوبة ولكن برضو تعتبر جيدة. الذاكرة العشوائية 4 جيجا بايت، والسعة التخزينية 32 جيجا بايت. تقدر تزيدها إلى 512 جيجا بايت من خلال منفذ المايكرو SD، هالكرت الصغير. وعلى فكرة الجالكسي M20 يدعم تشغيل شريحتين وكرت ذاكرة في نفس الوقت. النظام التشغيلي هو الأندرويد 9.0، واجهة تشغيل سامسونج UI، ويقدم النظام تجربة مقبولة في التنقل والسلاسة على هذه الفئة. التوصيل والمنافذ الجوال يدعم البلوتوث 5 والواي فاي بتردد 2.4، ومن ناحية المنافذ فيه منفذ USB Type-C ومنفذ سماعة 3.5. وترى برضو بجيكم في المقارنة بينه وبين الجوال الثاني، ولكن انتظروا شوي. خلينا نكمل على M20 وأقول إنه في الأمان الجالكسي M20 يمتلك مستشعر للبصمة في الجهة الخلفية، وبعد التجربة أدائها ما كان بالاستجابة العالية، تقريبا مقبولة نوعا ما. وبرضو الجوال يدعم فتح القفل باستخدام الوجه، ولكن صورة عادية، فما هو بالأمان العالي، فلا تعتمد عليها. والصوت في الجوال يمتلك سبيكر واحد في الأسفل، يدعم تقنية الدولبي أتموس الصوتية. ومن ناحية تجربة أداء الصوت فالصوت مرضي في الجوال. الجهاز سعة البطارية 5000 ملي أمبير، تشحن بسرعة وبقوة 15 واط، وبحسب سامسونج شحنها لمدة 10 دقائق بتعطيك 3 ساعات من الفيديو أو 11 ساعة محتوى صوتي. طبعا تستخدم الشاحن اللي جاب العلبة، مو باور بانك، لا، نفس الشاحن اللي جاء في العلبة. والألوان متوفر باللون الأسود والأزرق. والصندوق يجي معه شاحن جداري سريع، سلك USB Type-C، وسماعة راس. الشيء الكويس في هالجوال أو الإيجابيات حجم الشاشة ممتاز على الفئة هذه، وبطارية ضخمة 5000 ملي أمبير تدعم الشحن السريع. دعم الشريحتين وكرت الذاكرة إلى 512 يعتبر أيضا إيجابية. أما من ناحية السلبيات فأداؤه جيد نوعا ما في الألعاب الثقيلة، لكن لا تتوقع شيء كبير. تجربة النظام عادية ولكن تؤدي الغرض، يعني نقول سعر 659 ريال جابت هذا الوضع. الحين نرجع للنسخة الثانية اللي هي جالكسي M10. تصميم الM10 يجي بنفس فلسفة الM20، الجهة الخلفية بلاستيك منحنية الأطراف، الكاميرات الخلفية في الزاوية اليسرى، الواجهة الأمامية زجاجية، والشاشة بتصميم قطرة الماء أو الدمعة. سماكة الجوال 7.7، فأخف شوي سماكة، وأيضا وزنه أقل 163 جرام. الشاشة برضو أقل، حجمها 6.22 إنش من نوع TFT، مسماها انفينيتي في ديسبلاي. دقة الشاشة 1520 في 720، يعني ما هي فول HD، لا هذه الدقة أقل، وأبعادها 19/9. تمتلك 270 بكسل للإنش، وبرضه تمثل قرابة 82.1% من الواجهة الأمامية، يعني حتى الدقة حقة الشاشة هذه أقل شوي. هل هو الشيء المعضلة هو الشيء المتعب؟ على حسب ذوقك. إذا أنت مرة تدقق على موضوع الشاشات هذا يفرق، إذا ما تدقق على الشاشات
ما حتفرق معك أبدا الشاشة. الكاميرا الخلفية الأولى بدقة 13 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.9، الثانية عريضة بدقة 5 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.2. الكاميرات تمتلك LED فلاش وتدعم التصوير باستخدام ال HDR وتقريبا نفس ال M20. الكاميرا الأمامية بدقة 5 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2. أنماط التصوير تقريبا نفس أنماط ال M20 برضه، يدعم تصوير زاوية عريضة ويدعم التقريب الرقمي إلى 4 مرات، يدعم نمط تركيز البورتريت وكل شيء قلته في ال M20. والمعالج من سامسونج برضه هو الإكسينوس 7870 8 أنوية ونفس الدقة حقت هذاك الجوال اللي هي 14 نانومتر، هذه معمارية البناء. المعالج الرسومي المالي T830 MP1. تجربة الأداء على تطبيق الجيك بنش، النواة الواحدة عطت 722 وتعدد الأنوية 3542، فهنا يبين أنه أيضا المعالج أقوى على الجوال ال M20. هنا لا، الجوال جيد. لما نتكلم على أداء اللعب فعندنا الببجي أول ما شغلناها راحت على الإعدادات المنخفضة، أوكي، وبرضو الأداء كان ماشي حاله وما يعتبر أداء مقبول على ببجي. الذاكرة العشوائية 2 جيجا بايت والسعة التخزينية 16 جيجا بايت، وتقدر تزيدها ل 512 جيجا بايت من خلال كرت الذاكرة الصغير المايكرو SD. يدعم تشغيل شريحتين وكرت ذاكرة في نفس الوقت زي الجالكسي M20. النظام التشغيلي هو الأندرويد 9.0 بواجهة سامسونج One UI. من ناحية التجربة مقبولة ولا تتوقع سلاسة في التنقل في الإعدادات، يظل هذا جوال اقتصادي بحت. التوصيل والمنافذ، عندكم الجوال يدعم البلوتوث 4 والواي فاي بتردد 2.4 جيجا هرتز. ومن ناحية المنافذ عندكم منفذ المايكرو USB مو USB Type C ومنفذ السماعة 3.5. من ناحية الأمان عندكم في ال M10 راح تفتقد مستشعر البصمة الموجود في M20، لكن حتحصل على ميزة التعرف على الوجه، ولكن زي ما ذكرنا سابقا يعني لا تثق فيها بشكل كبير. حط لك رمز على الشاشة، كود، رسمة، هذا أفضل لك. الصوت، الجوال يمتلك سبيكر واحد في الأسفل، أداؤه جيد، تقريبا ما لاحظنا فرق جوهري بين أدائه وبين ال M20. والبطارية هنا أقل بكثير من ال M20، هي 3400 ملي أمبير وتعتبر ممتازة على هذا العتاد. وكمان هنا ما تدعم الشحن السريع عكس ال M20 اللي يجي معه شحن سريع. الألوان متوفر باللون الأسود والأزرق، والصندوق يجي مع شاحن جداري، سلك المايكرو USB وسماعة راس. الإيجابيات، عتاده مناسب لهذه الفئة الاقتصادية جدا، دعم الشريحتين وكرت الذاكرة برضه كويس ويعتبر خيار مناسب إذا كنت تحتاج جوال إضافي. أما السلبيات، افتقاره لمستشعر البصمة وعدم دعم تقنية الشحن السريع برضه أشوفها من السلبيات، ولكن هي فئة اقتصادية فالخيار لك. الكاميرات الخلفية في الجوالين نفس الشيء، قاعدين نتكلم من ناحية وجود زاويتين، عندكم الزاوية العادية والزاوية العريضة، وأكيد نتكلم على إمكانيات جيدة في هذه الفئة نقدر نقول كاميرات جيدة. ما قاعد أقول كاميرا جيدة عامة في كل هذه الجوالات مقارنة بكل جوالات العالم، صح؟ فنتكلم على الإمكانيات كويسة. إذا تبغى تاخذ الزاوية عريضة خليني أسويها الحين وأسكر التسجيل وأعطيكم زاوية عريضة بتسجيل جديد. هذا هو التسجيل بالزاوية العريضة بالكاميرات الخلفية، وهنا نقدر نقول الأداء جيد. فالحين هذه شوف عندكم الشمس، خلينا نجي قدام الشمس على أساس نبين القدرة حقت الكاميرات نفسها. فعندكم هذه هي الكاميرات اللي موجودة، هذه هي ال M10 وهنا عندكم ال M20. من وراء بيفرق معاكم الجهاز شوي من الشكل، الشيء الوحيد الأساسي اللي تبحث عنه بصمة حتبين لك على طول وش ال M20 اللي هو هذا هو، والسبيكر اللي موجود وراء يبين لك ال M10. فنعم هذه الكاميرات الخلفية. خلينا نروح الكاميرات الأمامية، تمام، لأنه كمان في فرق. وعلى فكرة السعر آخر الفيديو. وهذه هي الكاميرات الأمامية، موجود عندكم هنا ال M10 وموجود هنا عندكم ال M20. أول شيء ملاحظين الزاوية حقت التصوير كيف في ال M20 إنها أقرب من الزاوية العادية حقت ال M10. الشيء الثاني مع الإضاءة، شوف الوضع كيف يصير مع الإضاءة. HDR عندهم ما أدري شلون يصير. هذه الكاميرات الأمامية لحظة، هذا كأنها ال M20. هذا خلينا نشوف نفس الشيء ال M10 M20. فهذه الكاميرات الأمامية، وانتم لما تشوفوها مع بعض نوعا ما هتحس اللون الطبيعي أكثر هنا، واللون الزاوية الأعرض أكيد هنا. هذه هي الكاميرات الأمامية، والخيار أكيد حيكون لكم انتم إذا يهمكم الكاميرات الأمامية. فيمكن الصور هي أفضل مثال، صور السيلفي أحسن مثال. خلينا ناخذ صورة سيلفي بكل واحدة نختم فيها. الحين نرجع لأهم نقطة ونتكلم على الأسعار. الجالكسي M20 سعره 659 ريال تقريبا لما سوينا هذا الفيديو. الجالكسي M10 سعره 399 ريال، والأسعار الباقية والعمولات الباقية موجودة أمامكم على الشاشة.
الخلاصة، إذا كنت تبغى جوال يقدم لك تجربة ألعاب جيدة وتصوير يؤدي الواجب مع دعم تقنيات زي الصوت حق الدولبي أتموس وشحن سريع وما يكسر الميزانية، فعندك الM20. أما إذا تبغى جوال إضافي للواتساب وتطبيقات التواصل الاجتماعي بأداء مقبول وأداء يمشي الحال، عندك جوال اقتصادي حيكون الM10. وهذا الفرق بين الجوالين، وانت إن شاء الله أنك وصلت للخيار الأنسب لك من احتياجاتك. مو أنا اللي حقدر أقول لك أحسنهم، انت اللي تقدر تشوف احتياجاتك وتشوف أنسب الجوالين من هذول الاثنين، لأنه أنا أعطيتك تفاصيلهم كاملة وأهم الفروقات. نهاية الفيديو كل فيديو تبون كمان جوالات اقتصادية، أعطوني لايك وسبسكرايب والأشياء دي كلها. ونهاية الفيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.